الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الانتيغرال على موقع www.exomaro.com. اليوم غنشوفوا واحد بيس اكزومبل نطبقوا فيه الميثود ديال الانتيغرال بار بارتي. كما كنشوفوا هاد الانتيغرال كيتكون من دو فونكسيون. هاد الفونكسيون الاولى عباره على ارك طونجون، والفونكسيون الجوجه عباره على 3 اكس او كاري هي بولينوم. صافي. الوغ نحاولوا اننا نشوفوا شكون اللي نختاروه اف وشكون اللي نختاروه جي بريم. قلنا الحصه الفايته شكون اللي نختاروا اف كنعتمدوا على كلمه البيس. صافي، كنعتمدوا على كلمه البيس. صافي. الوغ كما كنشوفوا ان ارك طونجونت كيتكون من كلمه ار. عندك بولينوم يعني هنايا شكون اللي سابق ارك طونجونت، يعني ارك طونجونت هو اللي نختاروه اف. سي سامبل. صافي. الوغ غنختاروا لقينا دابا عرفنا دابا شكون هو الفونكسيون اللي غنختاروه اف وشكون هو الفونكسيون اللي غنختاروه جي. عندنا اف كيساوي لنا ارك طونجونت اكس، و اف بريم كيساوي لنا الاشتراك ديال ارك طونجونت راه سي سامبل، واحد على واحد بلس اكس او كاري. هادشي راه قريناه في الاناليز، خاصكم حافظوا ضبط المسائل ديالك. الوغ عندنا جي بريم، شكون اللي اختاريناه جي بريم هو 3 اكس او كاري. الوغ الداله الاصليه ديال 3 اكس او كاري سي سامبل ايكال اكس اس 3، لان الا درنا الاشتقاق لاكس اس 3 شحال هو الاشتقاق ديال اكس اس 3؟ هو جوج اكس او كاري. هي هذه هي، عفوا 3، لان 3 نزل هنايا ونقصوا واحد هنا تعطيك 3 اكس او كاري. صافي. دابا نطبقوا اللعيبه ديالنا، نضربوا هذا في هذا، يعني اكس اس 3 فاش في ارك طونجونت اكس ناقص الانتيغرال ديال هذا في هذا ديال اكس اس 3 على واحد بلس اكس او كاري دي دو اكس. سي سامبل. صافي، يعني ان هذه صافي محيوه، مبقيناش محتاجينها. صافي هنا صافي بقينا نخدمو المعادله ديالنا. هذه ساليناها. دابا المشكله عندنا في الانتيغرال ديال هاد البارتي هادي. كي نديرو الانتيغرال ديالها الانتيغرال ديال هادي كما كنشوفوا ان هذه عباره على هنا او كاري اكس او كاري. هذه عباره على غاسيونيل، بولينوم تحت البولينوم. حيت يكون عندك ديما فونكسيون غاسيونيل، اول حاجه كنشوفوا اشنو كتقارن لو دوغري بليزيور دوغري، كتشوف فين كاين. كنشوفوا الاس الكبير اللي عندنا هنا. عندنا هنايا 3 وعندنا هنا 2، يعني الفوق هو اللي اكبر اس، يعني كنديروا القسمه الاوكليديه. ديما الا كان الاس الفوق كبير كدير توجور القسمه الاوكليديه. صافي. هذه ديما كتخدم. الا ما درتش قسمه اوكليديه امبوسيبل يخدم الانتيغرال ديالك راه ما يخرجش. صافي. الوغ ديما القسمه الاوكليديه اكس او كاري اكس اس 3، وهنايا اكس او كاري زائد واحد. حنا بغينا اكس اس 3، فاش نضربو هنا اكس في اكس او كاري تعطينا اكس اس 3، اكس في هذا زائد اكس. الو نديرو ناقص اكس اس 3 ناقص اكس تعطينا صفر. هنايا راه زائد صفر زائد صفر. صافي. صفر ناقص اكس هي ناقص اكس تعطينا هنايا. الوغ غتولي لنا اكس اس 3 على واحد زائد اكس او كاري كتساوي. الوغ اكس اس 3 شحال كتساوي هادي؟ هادي شحال كتساوي؟ كتساوي هادي في هادي زائد هادي. هادشي راه ساهل ديال القسمه. يعني اكس او كاري زائد واحد فاش في اكس زائد هادي يعني زائد ناقص اكس هي ناقص اكس. صافي. على كلشي على واحد زائد اكس او كاري، حتى هنا نيت على واحد زائد اكس او كاري. صافي. غنقدروا نختزلو هنايا بعد حسبنا الضرب، يعني تولي معادله اكس ناقص اكس على واحد بلس اكس او كاري. سي بيان. يعني ان هذا شوف هذيك حولنا تبسطات ولات بسيطه. الوغ نمحيو هكا. ديما الا كانت فونكسيون راسيونيل، شكون هي فونكسيون راسيونيل؟ بولينوم على بولينوم. الا كان بولينوم على بولينوم كنشوفوا لا دوغري، شفنا الدوغري الفوق كبير ديما قسمه الاوكليديه. يعني هذه تساوي لنا اكس اس 3 ارك طونجونت اكس ناقص انتيغرال ديال اكس، انتيغرال ديال اكس ناقص نعوضو هنايا اكس على
واحد زائد إكس أو كاري صافي على دي دو إكس. صافي نقدروا أننا نشتتو عليه، عندنا الناقص هنا، نقدروا نديرو دي دو إكس هكا ناقص انتيغرال هكا ديال دي دو إكس صافي نشتتو عليه. عندنا هنايا الناقص، معندناش الضرب. إذا كان عندنا الضرب ولا المقسومة من المحرمات أننا نجزئوهم، أما بالنسبة للزائد والناقص نقدروا نفرقوهم، انتيغرال ديال هذا انتيغرال ديال هذا. شحال كتساوي لنا هنايا إكس أس 3 أرك طونجونت إكس ناقص الانتيغرال ديال إكس. شكون هو الدالة الأصلية ديال إكس؟ إكس أو كاري على جوج، سي سامبل، إكس أو كاري على جوج سي بيان ناقص. بقى لنا دابا الانتيغرال ديال هذا. دابا كنشوفوا هذه فونكسيون راسيونيل، كنشوفوا الدوغري ديال الفوق صغير على الدوغري ديال التحت، يعني الناقص ما صالحاش. دابا نشوفوا الميثود الجوجه. دابا اشنو كنديروا؟ كنشوفوا دوك الدول الاصليه اللي كنحتاجوا. صافي الدول الاصليه اللي نخدموها انايا. كنشوفوا الاشتقاق ديال التحت. الاشتقاق ديال التحت شحال هو؟ واحد صفر. الاشتقاق ديال اكس او كاري هو جوج اكس. واش يقدر يكون الاشتقاق ديال تحت الفوق؟ يقدر يكون الا زدنا جوج هنايا. صافي الا ضفنا جوج هنايا فوا دو صافي نقدروا نحصلوا عليها. والا ضربنا هنا الفوق جوج خاصنا نضربوا حتى في التحت جوج، يعني غنخرجوا هنا نضربوا في التحت على واحد على جوج. دابا المعادله ما تاثرش لان نقدروا نختزلوه بجوج وتبقى المعادله كما هي سي بيان. يعني تعطينا ناقص واحد على جوج. شحال هو الداله الاصليه ديال هذا؟ سي سامبل. اش عندنا ال اف. الاشتقاق ديال ال اف شحال كيساوي؟ اف بريم على اف ياك. الاشتقاق ديال اف على اف بريم، يعني ان الانتيغرال ديال هذا كيساوي هذا العكس ديال الاشتقاق. صافي يعني انتيغرال، حنا راه عندنا الانتيغرال ديال هذا يعني كيساوي هذا، يعني انتيغرال ديال هذا كيساوي ال ديال اف شكون هو عندنا هنا؟ هو التحتاني، هو واحد زائد اكس او كاري بلس كونستانت ما نساوهاش. حنا خدمنا التمرين بسيط سي سامبل. خاصك غير تكون ذكي شويه وتعرف اشنو تخدم في هذا بحال هذه. سي سامبل كنشوف واش الاشتقاق ديال تحت يقدروا يكونوا الفوق، دونك قدرنا يقدر يكون يعني نطبقوا العلاقه ديال الالين. الو احنا حصلنا على الانتيغرال ديال هذا سي سامبل. نشوفوا شي اكزومبل اخر. الو شوفوا شي اكزومبل اخر بلا هذا. الو نشوفوا الا قالك حسب انتيغرال ديال ارك طونجونت ارك سينوس ارك كذا، راه بوسيبل انك تحسب الداله الاصليه ديال ارك سينوس وارك طونجونت وارك كوسينوس. نحاولوا اننا نحولوا هنايا نقدروا نحسبوا واحد ارك سينوس بحال ارك سينوس دو اكس. واش دا تحفظهم كاملين؟ لا بوسيبل. خاصك تعرف كيفاش تحسب. خاصك اول حاجه قبل ما تحفظ الداله الاصليه تعرف كيفاش جبدناها عاد تحفظها. الو الداله الاصليه ديال ارك سينوس ما كتحفظش، خاصك تعرف كيفاش تجبدها. الو نقدروا نحولوها ايكال، نقدروا نضربوا في واحد هنايا كاع باش ما تاثرناش المعادله. ها 1 فوا الو يعني واحد في ارك سينوس. نطبقوا العلاقه ديال ارك سينوس كيبدا بها، يعني ديريكتومون هاد الفونكسيون هادي غادي نختاروها اف، وهاد الواحد هذا نختاروا جي بري. صافي لان هاد واحد راه بولينوم وارك سينوس كيبدا با ارك يعني وهذاك بي تبقى بي. الو نديرو اف شحال كيساوي لنا اف ارك سينوس اكس اف بريم. بالنسبه لارك سينوس ارك طونجونت ارك كوسينوس خاصك تحفظ الاشتقاق ديالهم ضروري. ارك هنا غادي يكون الجذر لتحت سي سامبل. هادشي خاص تكون حافظو عن ظهر قلب، ماشي واحد ناقص اكس او كاري. صافي الاشتقاق ديال ارك سينوس كيساوي واحد على جذر واحد ناقص اكس او كاري. الاشتقاق ديال ارك طونجونت كيساوي واحد على واحد بلس اكس او كاري، ما كيكونش الجذر. صافي بالنسبه للجي بريم اللي اختارينا هي واحد. الداله الاصليه ديال واحد شحال هي؟ اكس. كلشي عارف هادي سي سامبل، يعني نضربوا هذا في هذا نطبقوا العلاقه ديالنا، يعني اكس في ارك سينوس اكس وهذا في هذا وهذا في هذا ناقص انتيغرال ديال اكس. نديرو هكا اكس هذا في هذا على جذر واحد ناقص اكس او كاري سي دي دو اكس. الو صافي هاد البارتي هادي ما محتاجينهاش نحيوها.
باش تلقى لنا البلاصه الا كنا نديرو شي لعيبه صافي. الوغ قلنا توجور الا كان عندنا جذر كان ديما كدير الاشتقاق ديال الجذر عندك، ديما لقيتي جذر ديال اف، الاشتقاق ديال اف شحال هو؟ الاشتقاق ديال اف، الاشتقاق ديال جذر اف كنديرو الاشتقاق ديال اف الفوق على جوج جذر اف، كاينه ولا ما كايناش؟ صافي، يعني ان الداله الاصليه ديال هذه كتعطينا جذر اف صافي. الوغ واش نقدروا نحطوها هنايا؟ عندنا اف هي واحد ناقص اكس او كاري، سي بيان. جوج راه سامبل، جوج راه نقدروا نزيدو، ها هو نقدروا نزيدو جوج هنا ونزيدو الفوق جوج. الاشتقاق ديال هذا، الاشتقاق ديال هذا الداخل هذا شحال هو؟ الاشتقاق ديال واحد ناقص اكس او كاري هي ناقص جوج اكس، ياك هو اللي خاصو يكون الفوق. حنا ضفنا لتحت جوج نضيفو الفوق جوج صافي. دابا اش خاصنا هنا؟ خاصنا الناقص هنايا، يعني نضيفو الناقص هنا، سي سامبل. الا ضفنا الناقص هنا تغير الاشاره هنا تولي زائد صافي. الا كان زائد عاوتاني كتولي ناقص، كتغير الاشاره، سي سامبل. دخلنا الاشاره للداخل ولا خرجنا راه بحال كيما كان. الوغ دابا حصلنا على هاد المعادله، ها هو الاشتقاق ديال الداخل، ها هو ياك، ها هي جوج، احنا حصلنا على المعادله. يعني ان هذه شحال كتساوي؟ اكس ارك سينوس اكس زائد الانتيغرال ديال هذا شحال كيساوي؟ هو جذر زائد جذر اف هي واحد ناقص اكس او كاري بلس كونستون. احنا خدمناها بزاف. نقدروا نديرو شونجمون دو فاريابل هنايا الا بغينا نطولوا علينا الحساب. تصور انك ما جاتك هذه الفكره هذه في راسك، نقولوا حنا نفترضوا انها ما جاتش في راسك هذه الفكره هذه ديال هذا الجذر اف والاشتقاق ولا مسائل. نفترضوا اشنو كانت عندنا هنايا الحوار هذا، نعاودوها هنايا باش نكتبوها هنايا. اكس ارك سينوس اكس ناقص اكس ارك سينوس اكس، هادي في هادي ناقص الانتيغرال ديال الاشتقاق ديال هادي على هي اكس على جذر واحد ناقص اكس زيرو. ياك هكا بعدا عطاتنا هي هادي. الوغ دابا حنا نفترضوا اننا ما عرفناش ديك الغولاسيون، نديرو شونجمون دو فاريابل. حيت كدير شونجمون دو فاريابل كتشوف هاد الوسط ديال الجذر كامل حولو لواحد الفاريابل واحد. غنحطو اون بوز y ايكال واحد ناقص اكس او كاري صافي. ثاني حاجه كنديرو الاشتقاق ديال دي دو اكس. حنا ما عندناش لي بون، ما عندناش المشكل دابا في هاد الشونجمون غادي يجيك ساهل. دي دو y الاشتقاق ديال دي دو y شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا هو ناقص جوج اكس دي دو اكس صافي. الوغ دابا نحاولوا اننا هادي نحولوها لهاد البارتي هادي. عندنا اكس، عندنا هنايا اكس ارك سينوس اكس ناقص انتيغرال هنا غادي دو اكس صافي. عندنا هنا اكس، عندنا هنا الجذر هذا اش غادي يولي؟ وسط الجذر شحال غادي يولي؟ جذر اش؟ جذر ايكغيك صافي. عندنا هنا اكس في دي دو اكس، شحال كتساوي اكس في دي دو اكس؟ الا جبنا ناقص جوج لهنا تعطينا ناقص دي دو ايكغيك على جوج، ياك تعطينا اكس دي دو اكس صافي. ها هي اكس دي دو اكس، ها هي اكس دي دو اكس غنعوضوها بهذا، يعني تعطينا هنا جوج وهنا ناقص دي دو ايكغيك صافي. صافي دابا سهلت علينا الغولاسيون. هادي كونستونط غتخرج، هادي كونستونط غتخرج جوج والناقص هادي يخرج. الا خرج الناقص غادي يولي هنا زائد واحد على جوج صافي سامبل. شكون هو الداله الاصليه ديال واحد على جذر إيكغيك؟ الداله الاصليه ديال شحال كيساوي؟ شحال كيساوي هذا بعدا نحولوه باش نسهلو علينا؟ كيساوي واحد على إيكغيك واحد على جوج كيساوي إيكغيك ناقص واحد على جوج. سي بيان. دابا الداله الاصليه ديال هذا اكس اس ار، الداله الاصليه ديالو شحال كتساوي؟ اكس ار بلس 1 على ار بلس 1 صافي. يعني الداله الاصليه ديال هذا
شحال كيساوي ها هو التكامل ديال هذا شحال كيساوي الدالة الأصلية ديالي هو هو هذا ناقص واحد زائد واحد، يعني كيساوي واحد على جوج، يعني إكس واحد على جوج على واحد على جوج. هنا عندنا إيكغيك صافي. شحال كتساوي هادي؟ واحد على جوج طلعت تولي جوج جذر إيكغيك صافي. يعني الدالة الأصلية ديال هادي هي جوج جذر إيكغيك. الوغ شي سامبل هادشي، جوج جذر إيكغيك، جوج جذر إيكغيك باش ما نساوهاش. يعني الدالة الأصلية ديال هادي شحال كيساوي؟ جوج جذر إيكغيك فوا جوج جذر إيكغيك. جوج مع جوج كتمشي، يعني كتبقى لنا إكس أرك سينوس إكس زائد جوج مع جوج مشات بقات لنا جذر إيكغيك. تحت البروف هكا لا، غتجي تعوض إيكغيك بالقيمة ديالها. شحال هي إيكغيك؟ القيمة ديالها شحال هي؟ هي واحد ناقص إكس أو كاري بلس كونستونط ديالنا صافي. هذا الشيء يمكن اللي لقينا في البارتي هو هذا الميس، فيه شي لقينا في البارتي فايته. الوغ إكس أرك طونج أرك سينوس إكس زائد جذر ديال واحد ناقص إكس أو كاري زائد كونستونط. سي سامبل صافي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لهاد الانتيغرال. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان، نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.